عمري 17 سنه، الناس الكل تعرف، وحتى الادارة اللي كانت موجودة قبل فيهم سي رضا، ان شاء الله ربي يفرج عليه، سي حسين جنيح، يعرفوا لي l'Espérance وال Club Africain حبوا عليا، واني في l'équipe nationale كلموني وجاوني. équipe nationale؟ équipe nationale. انا عمر؟ cadet وقتها و junior قبل ما نصح في l'Étoile. انت لعبت مونديال؟ لعبت كاس عالم، لعبت. الامارات. مونديال الامارات، كنت titulaire في ال groupe هذاك؟ capitaine يعني في. صبري بن حسن في ال cage وقت، شكون قدامك انت؟ بهاء؟ صحراوي، وفما فراس بالعربي وحازم حاج حسن. اي، ذكرنا بالمجموعة الكل اللي 11. ما شاء الله، مجموعة الكل، محمد دراجر زاد موجودين. شكون اخر؟ محمد دراجر، صبري بن حسن، حمزة بن شريفي زاد. deuxième gardien. deuxième gardien. فما حازم حاج حسن، نضال بن سالم، فراس بالعربي، شمس الصامتي، رشيد العرفيوي. ميكرو اه. فما جوارات ما شاء الله، باش ما ننسى حد، خاطر الاولاد الكل نحبهم واصحابي، واني كنت capitaine في ال groupe هذيك. وكان سي عبد الحي بن سلطان. هو المدرب. bien sûr. جاني شكون من الجامعه. اخي ترشحتوا للدور الثاني وقتها؟ ترشحنا، عملنا الانجاز نحن. اي، ماتش ذكرني به، فنزويلا. فنزويلا. قداش score؟ ربحنا فنزويلا وربحنا روسيا. والماتش الثالث؟ الماتش الثالث سيطر. معناتها تحصيل حاصل ضد الارجنتين. ضد الجابون الماتش الثالث، ومعناها شارك الناس الكل، فهمت؟ sinon بعد خسرنا ضد الارجنتين huitième finale. Huitième finale. عملنا ماتش مش عادي وقتها، تونس. نتذكروا الماتش، نتذكروا. في الجزيرة سبور قبل. نتذكروا الماتش بالكدا، هيك علاش انا ذكرت قلت لك انت في l'équipe nationale الوقت هذاك، وعندنا حتى صور وانت بالمريول نتاع l'équipe nationale عند سامي. الحمد لله، هذيك fierté واحد البسمر ما قعدتلوش حاجة البسمر. الوقت هذاك جاك offre من الترجي؟ انت تعرف انت l'Espérance كيفاش تعمل. لا، ما نعرفش والله ما نعرف. لا، معناها عندك فكره. بعث لي شكون، حتى فما شكون من الجامعة جاي كلمني، قال لي l'Espérance تحب عليك، تحب تمشي؟ وحطوني في البيت وقت حكاو معايا كل علينا. شكون الشخص اللي جا يحكي معك؟ ولا لا، ما نجمش. OK. هو déjà خرج من الجامعه. اني نحبه، هو يحبني الحقيقه. OK، عادي عادي انت. Sinon هو كي حكى معايا قلت له اني ما نجمش، امنيتي نلعب في l'Étoile واني صغير نحكي لك. Étoile senior. قلت له امنيتي نلعب في l'Étoile، معناها جمعيتي l'Étoile، يعني مخي غادي، فهمت؟ قال لي راهو فلوس وراه تضمن مستقبلك وكل. مشيت صححت في l'Étoile ب 500 دينار. ظهر لي جاوبت على الموضوع الحاج من غير ما نحكي عليه. Bon، هو راهو باش واني اموري وقتها راني مانيش. يجي نقول لك. من عائلة عاديه. راهم كلهم يصحوا بال 500 ال contrat الاول. ايه، صحت 500 دينار. الوقت هذاك، تو يظهر مليون ولا. ماكش فاهم. انت فهمت معناها؟ اي، معناتها رفضت. لا لا لا. تحكي على ال contrat الاول. لا، تنجم تصح باللي تحب، هو اقل حاجة 500 دينار. ديما في ال 500 مليون من الاول. فما جوار تصح باكثر هون. قداش؟ برشا. معناها إيه، انت والقيمة نتاعك. باهي. يعني كنت نجم نمشي غادي وهو يدفعوا ويخرجوني لبرا وباش نجي نصحح. ماني ما خممتش فيه، الموضوع مش مطروح عندي. ما طرحتوش. ما يتطرحش معناها عندي، مع كل احتراماتي الفرق الكل، راهو في بالي هذا. يعني تربيت في بنان في وسط الساحل هكا، معناها حتى العباد سمعت بها و déjà هبطت في الباجيت وفي les réseaux sociaux، الحكاية غير قديمة ونسيتها العباد. الوقت هذاك. اي، ورفضت، وني الحمد لله هاني في وضع عادي مالي، مستور الحال وفرحان، ندور مرتاح في بلادي واموري طيبه، الحمد لله. باهي.